نعم نصلي على رسول الكريم ولما تم من أملي شعران على أشهر الأقوال المروية توفي بالمدينة الشريفة المنورة أبو عبد الله وكان قد اجتاز بأقوال بني عدي من الطائفة النجارية ومكس فيهم شعرا سقيما يعانون السقم والشكوى ولما تم من أملي على الراجي تسعة وعشرين قمرية وانا للزمان ان ينجلي حجرته ليلة مولدها سيته مريم في نسوة من الهزيرة القدسية وأخذ المخاد وولدته صلى الله عليه وسلم نورا يتلألأ سماء <applause> وعليه وسلم طلع البدر علينا من سنيه البدعاء صلى الله على محمد صلى الله Sallallahu ala Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Ya Nebi selam alaika Ya Resul يا حبيب سلام عليك صلوات انت شمس انت بدر انت نور فوق نوري انت ايكسر وغالي أنت مصباح الصدور يا نبي سلام عليك سلام عليك يا ربي صلي وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كله